السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في التمرين إن شاء الله، في الفيديو إن شاء الله نشوفوا التمرين هذه التمرين الثالث. إذا نبداو لا فونكسيون الأولى. إذا عندي لا فونكسيون f لx égale إذا عندي moins 2x plus 4. Et الكونديسيون اللي عندي هي ليماج ديال 2 باغ لا فونكسيون باغ لا بريميتيف f هي 3. إذا خاصنا نجبدو البريميتيف ديال f وتحقق ليا هاد الكونديسيون هادي. متفقين؟ إذا قال لك dans chaque cas déterminer la primitive grand f de f vérifie la condition donnée. الكونديسيون donnée هنا هي f2 égale 3. إذا أول حاجة primitive ديال la fonction f. إذا primitive ديال moins 2x moins 2 constante fois إذا fois quoi primitive ديال x هي x au carré sur 2 plus إذا primitive ديال 4 هي 4x plus واحد constante. الكونديسيون اللي عندنا هي f les deux égale 3. دونك f les x شحال غتساوي f les x؟ إذا 2 نسامبليفيو مع 2 بقات لنا moins x au carré plus 4x plus constante et f les deux égale 3. إذا puisque f les deux égale 3 خاصنا نشوف هاد الكونستونت هادي. إذا puisque عفوا إذا puisque f les deux égale 3 équivalent quoi؟ إذا غنعوضو دابا x غنحسبو ليماج ديال 2 باغ لا فونكسيون f. إذا غتعطينا هنا moins 2 au carré plus 4 fois 2 plus constante égale quoi؟ égale 3. دابا حسبنا هنا f les deux واش كتساوي ديجا كتساوي 3 عطينا لينا. دونك équivalent أن إذا moins 4 plus 8 plus c égale 3. دونك équivalent عندنا moins 4 plus 8 هي 4. إذا 4 plus c égale 3. دونك équivalent أن c شحال غتساوي c؟ غتساوي 3 moins 4. دونك équivalent أن c غتساوي 3 moins 4 هي moins 1. alors شنو عطينا هنا f ل x شحال غتساوي هي moins x carré plus 4x والسي لقيناها هي موان زائد موان زائد. هذه هي اف لي اكس. دابا كما كتلاحظ ان اي فونكسيون عندها عندها لانفينيتي ديال لي فونكسيون بريميتيف بليس كونستون 0 1 موان راسين 2 الى اخره. ولكن كاينه فونكسيون وحيده اللي كتحقق لي واحد الكونديسيون هي اف لي 2 ايكالا 3. دونك هي هاد لا فونكسيون هادي متفقين. هادي هي لا فونكسيون بريميتيف ديال بيتي اف كي فيريفي اف لي 2 ايكالا 3. متفقين ولا لا؟ اذا ندوزو الفونكسيون الثانيه. إذا on a f de x égale 8x à la puissance 3 moins 3x et f de 1 égale 2. Alors, donc, on a grand f de x égale à quoi? إذا 8 غتبقى عندنا fois إذا x à la puissance 3 primitive ديالها هي x à la puissance 4 على 4. متفقين؟ moins 3 fois primitive ديال x هي x au carré sur 2 plus constante et condition عطينا هي les f l'image 1 égale à 2. donc alors donc f de x égale quoi? إذا 8 مقسوم على 4 هي 2. إذا 2x à la puissance 4 إذا moins 3 sur 2 x carré plus constante et l'image 1 égale 2. إذا نبداو دابا من هذه puisque f les 1 égale 2 équivalent quoi? إذا f les 1 شحال هي 2 fois 1 à la puissance 4 moins 3 sur 2 fois 1 au carré plus constante égale à quoi? égale شحال عطينا هي 2. donc f les 1 عوضتها égale 2 هي. donc équivalent أن إذا 1 à la puissance 4 هي 1 بقات لنا هنا 2 moins 3 sur 2 plus constante égale à 2 équivalent أن عندنا 2 fois 2 هي 4 4 moins 3 هي 1 بقات لنا 1 demi plus c égale à 2. donc équivalent أن c شحال غتساوي هي 2 moins 1 demi 2 moins 1 demi équivalent أن c شحال غتساوي 2 fois 2 هي 4 4 moins 1 هي 3. donc 3 sur 2. إذا متفقين. إذا بقات لنا f لي x alors f de x égale نرجعو هنايا. إذا 2x à la puissance 4 moins 3 sur 2
x au carré الكونستانت خرج لنا هي 3 sur 2 إذا بلس 3 sur 2. إذا ندوزو العملية الموالية. يعني 3 عندي f ل x petit f ل x égale إذا عندي 1 sur x plus 1 tout au carré plus 1 et f ل 0 égale 2. إذا أول حاجة نعطي بريميتيف ديال petit f. دابا خاصنا نشوف شنو هي لا غولاسيون اللي عندي هنايا. إذا لا غولاسيون اللي عندي هنايا عندنا علاقة بين x plus 1 وبين 1. إذا بريميتيف الديريفي ديال x plus 1 هنا هي 1 دونك نكتب f ل x شنو كتساوي هي الديريفي ديال x plus 1 حد الديريفي ديال x plus 1 هي 1 على x plus 1 au carré plus 1 et f ل 0 égale 2. دونك بريميتيف ديال u بريم على u au carré شحال هي موان 1 على u. متفقين بريميتيف ديال u بريم على u au carré هي موان 1 على u. متفقين إذا مباشرة غران f ل x شنو غتساوي بريميتيف دابا ديال هادي هي قلنا موان 1 على u. إذا موان 1 u عندنا هي x بلس 1 و 1 بريميتيف ديالها هي x بلس كونستانت اي f ل 0 شنو كتساوي 2. إذا بويسكو f ل 0 égale 2 équivalent يلا f ل 0 حسبوا مع f ل 0 هي موان 1 على 0 بلس 1 بلس 0 بلس كونستانت égale quoi égale 2. دونك ايكيفالون عندنا هنايا 0 بلس 1 هي 1 موان على 1 هي موان 1 بلس 0 مشات بلس سي ايكالا 2. دونك ايكيفالون ان سي شنو غتساوي 2 بلس 1 دونك ايكيفالون ان سي ايكالا 3. دونك اف ل اكس الوغ اف ل اكس ايكال موان 1 سور اكس بلس 1 بلس اكس بلس كونستانت اللي خرجت لينا هي 3. متفقين؟ إذا ندوزو العملية الموالية. إذا 4 إذا on a f ل x égale 2 cos 2x plus 2 et f ديال p على 4 كتساوي 1. إذا كما قلنا البريميتيف ديال الكوسينوس هي السينوس. قلنا البريميتيف بصفة عامة ديال كوس ax بلس b بريميتيف ديال كوس ax بلس b. شنو هي البريميتيف ديال الكوسينوس قلنا مع a دي ابارتيان ان غيطول بطبيعة الحال. البريميتيف ديال الكوسينوس قلنا هي السينوس. دونك هذه عطينا هي شحال هي 1 على a سينوس ax بلس b. حيت ما كنجي ندير في هذه 1 sur a كونستانت ملي كنبغي ندير في السينوس على a x بلس b كندير في هذه اول حاجه الديريفي ديالها هو a كتسامبليفيها والديريفي ديال السينوس هو الكوسينوس كونسيس a x بلس b تلقى عندي هي هذه. متفقين؟ اذا اوتوماتيكمون هنايا نقراو اف ل اكس غتساوي 2 كونستانت مضروبه في سي كوس a x بلس b ياك هادو بقات عندنا. شنو قلنا بريميتيف ديال كوسينوس ديال 2 x هي 1 على 2 سينوس ديال 2 x. اذا 1 على 2 في السينوس ديال اش ديال 2 x بلس اذا 2 بريميتيف ديالها هي 2 x بلس كونستانت غنحيد هادي باش نكمل اي اف ديال بي على 4 كتساوي 1. دونك سامبليفي 2 مع 2 بقات لنا اف ل اكس كتساوي اف ل اكس اللي هي سينوس ديال 2 x بلس 2 x بلس كونستانت اي اف ليماج ديال بي على 4 ايكالا 1. إذا بويسكو اف ديال بي على 4 شنو كتساوي 1 دونك ايكيفالون نحسبو من هنايا هي السينوس ديال اش ديال 2 فوا بي على 4 بلس 2 فوا بي على 4 بلس كونستانت شنو غيساوي دابا حسبنا ليماج ديال بي على 4 غتساوي لنا 1. دونك ايكيفالون اذا نسامبليفي 2 مع 2 بقات لنا السينوس ديال بي على 2 بلس نسامبليفي 2 مع 2 بقات لنا بي على 2 كذلك بلس كونستانت ايكالا 1. دونك ايكيفالون السينوس ديال بي على 2 هي 1 زائد بي على 2 زائد سي ايكالا 1. دونك ايكيفالون ان سي شنو غتساوي 1
moins 1 moins P les juges. Donc équivalent on simplifie 1 مع 1 بقات لنا C égale à moins P sur 2. Alors d'abord grand F de X غتساوي grand F de X. إذا غنرجعو غتجاوب هي السينوس ديال 2x plus 2x plus constant خرجت لنا هي moins P sur 2. متفقين؟ إذا تكنيك باش نجبدو البريميتيف السول بريميتيف اللي كتفيريفي واحد الكونديسيون لا تكنيك راه هي هادي. إذا ندوزو تمرين 4 إن شاء الله. إذا بالنسبة للتمرين الرابع donner les primitives de chaque des fonctions proposées en précisant leur domaine de définition. إذا préciser domaine de définition. إذا بسرعة ماشي مشكل. إذا بالنسبة للفونكسيون الأولى f de x égale إذا عندنا 2x au carré moins 3x plus 1. إذا الدومين de définition كتبو مباشرة هو r car est un polynôme. Donc نعطيو primitive مباشرة. Donc grand f de x égale إذا 2 constantes fois x carré primitive ديالها هي x à la puissance 3. 2 غنزيد لها 1 هي 3 على 3 moins 3 x هي x au carré elle est جوج plus 1 اللي هي x plus constante. Donc f de x égale إذا égale 2 sur 3 x à la puissance 3 moins 3 sur 2 x au carré plus x plus constante. بالنسبة للفونكسيون الثانية هذه درنا بحالهم. إذا إيكال عندنا 3 x à la puissance 4 moins 3 x au carré plus x moins 5. Donc d de f égale à r. Continue sur r donc admet des fonctions primitives. Donc مباشرة grand f de x égale il y a 3 constantes x à la puissance 4 primitive ديالها هي x à la puissance 5 على 5 moins 3 fois x au carré primitive ديالها هي x à la puissance 3 على 3 plus x primitive ديالها هي x au carré على جوج 5 هي moins 5x plus حط الكونستون. donc f de x égale إذا 3 sur 5 x à la puissance 5 moins 3 مسافية مع 3 وقعت لنا x cube plus 1 demi x carré moins 5x plus constante. إذا ندوزو الفونكسيون الثالثة. La troisième fonction f de x est égal à 5 sur 3 x à la puissance 5 moins 3 sur 4 x à la puissance 3 plus 2 sur 3 x au carré plus 2. Donc مباشرة d de f égale à r. Alors car est un polynôme. Donc grand f de x égale إذا عندنا 5 sur 3 en constance fois x à la puissance 5 primitive هي x à la puissance 6 elle est 6 moins 3 sur 4 constante primitive x à la puissance 3 هي x à la puissance 4 elle est 4 plus 2 sur 3 primitive x carré هو x à la puissance 3 على 3 ديما بلس كنزيد على واحد نقسم على داك نفس العدد plus 2x plus constante. Donc grand f de x égale donc عندنا 3 fois 6 هي 18 donc 5 sur 18 x à la puissance 6 moins 4 sur 4 هي 16 إذا 3 sur 16 x à la puissance 4 plus 3 fois 3 هي 9 إذا 2 sur 9 x cube plus 2x plus constante. ندوزو فونكسيون رابعة. إذا عندنا f de x égale إذا عندنا x moins 3 2 carré و x plus 1. دابا كما كتلاحظ عندنا x moins 3 au carré fois x plus 1. واش كاينه غولاسيون بين هذا وبين هذا؟ ما كاينش، ما كتبانش ليا غولاسيون. اذا هنايا غنضطر هنايا اش غندير؟ غنديفلوبي ليدونتيتي روماركابل نشرح باش تبان ليا. دونك ايكال دونك x moins 3 au carré هي x au carré moins 2 fois x fois 3 هي moins 6x 2 fois 3 هي 6 donc 6x plus 3 au carré هي
9 facteur de x plus 1. Donc f de x égale, donc x carré fait x, il y a x cube. X au carré fois plus 1, il y a plus x carré. Moins 6x fois x, il y a moins 6x au carré. Moins 6x fois 1, il y a moins 6x. 9 fois x, il y a plus 9x. 9 plus fois plus 1, il y a plus 1. Donc, f de x égale. Donc, on a x cube. X au carré moins 6x carré. On a moins 5x au carré. Moins 6x plus 9x. Il y a plus 3x plus 9. نعطي البريميتيف مباشرة f de x égale. البريميتيف ديال x à la puissance 3 هي x à la puissance 4 على 4 هي 1 sur 4 x à la puissance 4. بريميتيف ديال x carré هي x à la puissance 3 على 3 إذا عطينا moins 5 sur 3 x à la puissance 3 هذا هي x à la puissance 3 على 3 x à la puissance 4 على 4 هنا خرجت على برا plus x هي x carré على جوج إذا عطينا 3 sur 2 x au carré plus 9x plus constant. دابا هنا x carré على جوج 3 على جوج ها هي. هنا x على بوسون 3 على 3 هي 5 على 3 ها هي هنا بقات x على بوسون 3 هنايا. x على بوسون 4 على 4 x على بوسون 4 ها هي وديك 1 sur 4 هذيك 4 خرج هي 1 sur 4. إذا ندوزو الفونكسيون الموالية. ودو اف هنا راه ايكالا r حنا دي بولينوم ودي بولينوم برودوي ديال دو بولينوم produit de polynôme là هو polynôme donc défini sur R. بالنسبة للفونكسيون الخامسة إذا f de x égale racine de x plus 3 tout carré. Donc c'est des polynômes donc définis sur R. كي غنشوف شغل حق راسينا ماشي بولينوم لا هذا ان نومبر ريال a fois R a fois x a appartient R إذا صافي ax plus b tout au carré tout à la puissance n n appartient n étoile ولا appartient n كذلك. دونك هنايا راك يكون عندك بولينوم. دابا هنايا بويسونس 1 ومرفوع او carré ولا بويسونس 2. دونك شنو هي الريلاسيون بين هذه وبين هذا ان اللي على برا. اذا هنا غتطلع الديريفي ديال هذه طلع راسين 2 اذا خاصنا نقسم على واحد راسين 2 هنايا نضرب راسين 2 نقسم على راسين 2 دونك اف لي اكس غتساوي اف لي اكس هي 1 سور راسين دو 2 فوا كوا فوا راسين دو 2 متفقين. ضرب قسم على راسين 2 ضرب في راسين 2 فاكتور ديال راسين 2 اكس بلس 3 او كاري. دونك شنو هي العلاقه دابا هذه مع هذه الديريفي ديال هذه راه هي هذه دونك اف لي اكس غتساوي نقدر نضرب في كونجوغينا باش نحيد دابا راسين 2 من هنا نضرب هنا في راسين 2 هنا في راسين 2 عطينا راسين 2 سور 2 فوا هاد راسين 2 قلنا هي راسين 2 اكس بلس 3 بريم حيت الديريفي ديال هذه هي راسين 2 دابا هاد 1 سور راسين 2 هي راسين 2 سور 2 هاد راسين 2 راه هي هادي بريم فوا راسين 2 اكس بلس 3 au carré. إذا شفنا البريميتيف ديال U بريم بريميتيف ديال U بريم فوا U à la puissance R. R appartient que étoile prévu de moins 1. دونك شنو غتساوي؟ هي U à la puissance R plus 1 لا R plus 1 ونطبقها هنايا. دونك غران F ل X شنو غتساوي؟ إذا غتساوي قلنا راسين 2 sur 2 كونستونت بقات عندنا نضربو في شحال؟ في U à la puissance R plus 1 لا R plus 1 هنا البويسونس هي 2 غنزيد على 1 هي 3 دونك غتولي عندنا راسين 2 X plus 3 à la puissance 3 à la 3 plus constante. متفقين؟ ندوزو دابا الفونكسيون الموالية. إذا 6 donc f de x égale إذا 2x plus 1 facteur ديال x au carré plus x plus 1 à la puissance 21. donc petit f de x غتساوي دونك الديريفي ديال x العلاقه بين هذه وبين هذه الديريفي ديال x كاري بلس x بلس 1 ديريفي ديال x كاري هو 2 x ديريفي ديال x هو 1 ديريفي ديال 1 0 دونك هاد 2 x بلس 1 هي الديريفي ديال x كاري بلس x بلس 1 فوا هذه x كاري بلس x بلس 1 على بويسونس 21. نفس الشيء عندي u بريم فوا u على بويسونس r البريميتيف ديالها هي u على بويسونس r بلس 1 على r بلس 1 دونك مباشره نقراو f ل x شنو غتساوي؟ غتساوي هي x كاري plus x plus 1 à la puissance 21 غنزيدو على 1 هي 22 sur 22 plus constante. ندوزو
fonction الموالية والدومين ديفينيسيون راه ار حيت بولينوم معنديش مشكل. اذا اف لي اكس ايغال اذا عندي اكس بلس 2 2 على بويسونس 3 نفس الشيء دي دو اف ايغال ار كار ايت ان بولينوم دونك نفس الشيء بوتي اف لي اكس العلاقه اللي كاينه هنايا هو الديريفي ديال اكس بلس 2 راه هي 1 وهنا كاين 1 دونك هذه ممكن نكتبها على شكل اكس بلس 2 بريم فوا اكس بلس 2 على بويسونس 3. علاش؟ حيت الديريفي ديال هذه هي واحد فوا تبقى نفسها ماشي مشكل. دونك غران اف لي اكس غتساوي اذا غتساوي اي بريم فوا اي اوس ار غير هي اي على بويسونس ار بلس 1 على ار بلس 1 دونك عطينا هي اكس بلس 2 على بويسونس 4 على 4 بلس كونستانت. بالنسبه ويتيام فونكسيون دونك اف لي اكس عندنا ايكال 3 على 3 اكس موان 3 2 او كاري. اول حاجه بالنسبه لدي دو اف هنايا الدومين دو ديفينيسيون دي اف ايكال اذا اكس ان نومبر ريال تيل كو اذا خاص 3 اكس موان 3 ديفيرون دو 0 دونك اكس appartient r tel que 3x égale différent de 3 donc équivalent à x appartient r tel que عندنا x différent de 3 على 3 اللي هي 1 donc x appartient r tel que x خاص يكون différent de 1 donc d de f شحال هي d de f هي r prévu de moins 1 r prévu de moins 1 متفقين. إذا هنايا f بما أنها fonction rationnelle admet غتكون continue sur tout intervalle inclus dans le domaine de définition. Donc r prévu de moins 1 هي moins l'infini moins 1 union moins 1 plus l'infini. متفقين. Donc f admet une fonction primitive sur l'intervalle moins 1 moins l'infini moins 1 ou moins 1 plus l'infini. اذا غران اف دابا نمشيو بوتي اف لي اكس خاصنا نبسطوها. شنو العلاقه دابا 3 اكس موان 3 مع 3 دونك الديريفي ديال هذه هي هذه دونك اف لي اكس غتساوي هي 3 اكس موان 3 بريم على 3 اكس موان 3 او كاري. دونك عندي يو بريم على اي او كاري قلنا قبيله بريميف ديالها هي موان 1 على يو دونك مباشره غران اف لي اكس ايكال موان 1 على يو هي 3 اكس موان 3 بلس كونستانت حيت قلنا بريميتيف ديال يو بريم على اي او كاري. دابا خاصكم نكون حفظتوهم. اش غتساوي؟ تساوي هي موان 1 على يو هي طبقت مباشره. بالنسبه لفونكسيون التاسعه عندنا 2 اكس على اكس او كاري بلس 1 على بويسونس 3 دونك بالنسبه ل 2 اف x appartient à r tel que خاص تكون x au carré plus 1 différent de 0 وهذه راه différent de 0 pour tout x appartient à r quel que soit x appartient à r on quel que soit x appartient à r ديما x au carré كيفاش تكون بوزيتيف إذا زدت على 1 قبل من 1 إذا غتكون تخالف 0 دونك دي دو اف شنو غتساوي هي r دي اف ايكال r علاش؟ حيت pour tout x appartient à r ديما x كاري غتكون بوزيتيف زدت عليها 1 اكس او كاري بلس 1 غتولي اكبر من 1 دونك عمرها غتساوي 0 ديما اكبر من 1 دونك اول حاجه بنشوف علاقه هذه مع هذه قبل خاصني نشوف بويسونس قبل كنت كنشوف علاقه دابا هذه مع هذه ملي كتكون عندي بويسونس 2 دابا عندك بويسونس 3 اللي خاصني نرجع الفوق باقي عرفنا واحد الحاجه ان ا على بويسونس موان ان هي شحال هي 1 على بويسونس ان دابا انت عندك هذه ردوا على هذا الشكل ردوا على شكل يو على بويسونس ار متفقين دونك هنايا هاد اف لي اكس شنو غتساوي دابا اف لي اكس غتساوي هي 2 اكس فوا شحال غادي نرجعوا الفوق ولا هي اكس او كاري بلس 1 على بويسونس موان 3 متفقين دابا نشوف علاقه هذه مع هذه دونك الديريفي ديال اكس كاري بلس 1 هي 2 اكس دونك اف لي اكس غتساوي هي الديريفي ديال اكس او كاري بلس 1 مضروبه بشحال مضروبه في هذه اكس او كاري بلس 1 على بويسونس موان 3 دونك هي عطاتنا يو بريم فوا يو على بويسونس ار بريميتيف ديال هذه شحال هي بريم ديال يو بريم فوا يو على بويسونس ار هي يو على بويسونس ار بلس 1 على ار بلس 1 دونك مباشره غران اف لي اكس غتساوي هي اكس او كاري
plus 1 à la puissance u à la puissance r plus 1. Et r عندنا هي moins 3. Moins 3 plus 1. Là, moins 3 plus 1 plus constante. Donc, grand f de x, je vais تساوي لنا. هي تساوي لنا x au carré plus 1 à la puissance شحال moins 2 là, le moins 2. Plus constante. Donc, égal à quoi? Le moins نطلعوها الفوق. تولي عندنا moins 1 sur 2 fois. Regarde, نهبطوها لتحت. هي 1 sur quoi? x au carré plus 1 à la puissance شحال moins 2 من هنا تولي 2 plus constante. دابا moins 2 ها هي moins دابا moins 2 ردينا هنا ولات 1 على moins 2 هي moins 1 على 2. قالت لنا دابا هادي x au carré plus 1 à la puissance moins 2 هي 1 sur x au carré plus 1 à la puissance 2. متفقين؟ إذا ندوزو فونكسيونيمون موراها. إذا عندي f de x égale 3x au carré plus 1 على x cube plus x tout à la puissance 3. إذا أول حاجة الدومين دو ديفينيسيون d de f égale إذا x un nombre réel tel que خاص تكون x à la puissance 3 plus x différent de 0. une fonction irrationnelle fonction rationnelle عفوا بولينوم لا بولينوم. دونك غنجي نحل هاد سميتو هاد ليكواسيون هادي x أس 3 بلس x إيكال 0 إيكيفالون غنفاكتوريزي في x فاكتور ديالها جي x على بويسونس 2 بلس 1 فاكتوريزي في x إيكال 0 برودوي إيكال 0 دونك إيكيفالون هو أن x إيكال 0 و x أو كاري بلس 1 إيكال 0. دونك شاطين هنايا x إيكال 0 و x أو كاري إيكال موان 1 هادي امبوسيبل. دونك قالت لينا alors x égale 0 متفقين. دونك دي دو اف شنو غتساوي x ابارتي ار غادي تخالف 0 باش تخالف 0 خاص x ما تساويش 0. دونك دي دو اف شنو غتساوي هي ار بريفي دو العدد اللي هو 0 اللي هي ار ايطوال اللي هي موان لانفيني 0 union 0 بلس لانفيني. متفقين زيرو ما كاينش. دونك اف فونكسيون راسيونيل غتكون ادمي غتكون كونتيني سور توت انترفال انكلو دون دومين ديفينيسيون اما موان لانفيني 0 او 0 بلس لانفيني. دونك غتكون ادمي دي فونكسيون بريميتيف. متفقين. دونك غنرجعو دابا اف لي بوتي اف لي اكس. دونك هنا ماناش كاري خاص نطلع الفوق. شنو تولي عندنا؟ غتولي عندنا هي 3 اكس او كاري بلس 1 فوا شحال فوا اكس على بويسونس 3 بلس اكس على بويسونس شحال 3 غنطلع فوق ولا موان 3. وشنو علاقة دابا هادي مع هادي؟ دونك الديريفيتي اكس أس 3 هي 3 اكس كاري الديريفيتي اكس هي 1. دونك بوتي اف لي اكس غتساوي هي غنحيد دابا 3 اكس كاري بلس 1 غنعوضها ب اكس أس 3 زائد اكس بريم. دابا هادي حيدتها عوضتها بهادي بريم فوا اكس أس 3 زائد اكس على بويسونس موان 3. دونك ولات عندي اي بريم فوا اي أس ار بريم ديالها هي اي أس ار زائد 1 ار زائد 1. دونك غران اف لي اكس غتساوي غران اف لي اكس هي اكس على بويسونس 3 plus x à la puissance moins 3 غنزيد على 1 على moins 3 زائد 1 plus constante. نحسب دابا هذاك نحسب moins 3 زائد 1 هي moins 2. دونك عطينا هي x à la puissance 3 plus x à la puissance moins 2 لا moins 2 plus constante بحال دازت قبيله. دونك f لي x عندك 1 sur moins 2 هي moins 1 sur 2 فوا هذه هي 1 على x أس 3 زائد x à la puissance au carré حد موان 2 من هبطات ولا هي 2 بلس كونستانت. متفقين. إذا ندوزو فونكسيون موالية. f de x égale 1 plus 2x sur racine ديال 1 plus x plus x au carré. إذا أول حاجة خاصنا نديرو هي نحدو الدومين دو ديفينيسيون. بالنسبة d de f égale donc x un nombre réel tel que إذا خاصنا عندنا راسين هنايا وجات في المقام. دونك 1 plus x carré خاص تكون supérieur sur x à 0. Donc on résoudre l'équation x au carré plus x
plus 1 supérieur à 0. Donc, حسبوا دلتا مباشرة تخرج لنا égal à B carré قلنا moins 4AC. Donc, égal B هي 1. Donc, 1 moins 4 fois A. A اللي هي 1 fois C اللي هي 1. Donc, égal à 1 moins 4 اللي هي moins 3. Moins 3 négatif. Donc, automatiquement, ملي كانت دلتا نيجاتيف سين ديال x carré ديال x carré plus x plus 1. إذا يكون هو سين A. A هو الكوفيسيون مضروب في x carré بوزيتيف. دونك كيل كو سوا اكس ابارتيان ار كامله كيفاش تكون اكس كاري بلس اكس بلس 1 غتكون سوبيريور 6 على 0. الوغ دي دو اف غتساوي هي ار. دونك دي دو اف هي ار. اذا بالنسبه لا كونتينيتي بما انها هي ديفيرون دو 0 نقول سوبيريور 6 على 0 دونك تكون كونتيني ودي كونتيني دونك كوسيون لا كونتيني حيت ديفيرون دو 0. دونك ادمي دي فونكسيون بريميتيف سور ار. اذا بالنسبه دابا نشوفوا لا غولاسيون بين هادي وبين هادي. دونك اف لي اكس كتساوي اف لي اكس. شنو هي علاقه دابا هادي مع هادي؟ دابا هي الديريفي ديال اكس و اكس كاري و اكس كاري هي الديريفي ديال اش؟ اكس كاري. الديريفي ديالها شحال؟ الديريفي ديالها هو 2 اكس. دونك شنو عطاتنا دابا هنايا؟ هاد 1 بلس 2 اكس راه هي الديريفي ديال 1 بلس اكس بلس اكس كاري بريم. متفقين انتم؟ الديريفي ديال واحد 0 الديريفي ديال اكس هي 1 الديريفي ديال اكس كاري هي 2 اكس صحيحه على راسين ديال 1 بلس اكس بلس اكس كاري. وانا كنعرف واحد الحاجه البريميتيف ديال او بريم دابا عطاتنا او بريم على راسين او. شحال هي البريميتيف ديالها؟ هي 2 راسين او. متفقين؟ هي 2 راسين او. حد دابا 2 هي كونستون الديريفي ديال راسين او هي او بريم على 2 راسين او. 2 مشات مع 2 بقات او بريم على راسين او. متفقين؟ إلا باش اللي عندنا او بريم على 2 راسين او دونك اف لي اكس غران اف لي اكس غتساوي مباشرة بريميتيف. دونك هي 2 راسين او هي 2 راسين او اللي هي او هي 1 زائد اكس زائد اكس كاري بلس 1 لا كونستونت. متفقين؟ دونك بريميتيف ديال لا فونكسيون هي هادي. ندوزو فونكسيون 12. اذا عندي اف لي اكس ايكال اكس بلس 1 على لا راسين اكس كاري بلس 2 اكس بلس 21. بالنسبه لدي دو اف دونك دي دو اف ايكال اذا اكس ابارتيان ار نفس الشيء خاص تكون اكس كاري بلس 2x بلس 21 خاص تكون سوبيريور 3x ا 0. بالنسبه لدلتا نحسبوا الدلتا ديالها بي كاري ناقص 4 a سي. دونك بي شحال هي 2 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي 1 فوا سي اللي هي 21. شنو عطينا 4 ناقص عندنا 4 في 1 هي 4 4 في 21 هي 84. دونك ايكالا موان 80 موان 80 نيجاتيف. اوتوماتيكمون السين ديالها غيكون هو سين دو ا موان لانفيني بلس لانفيني مع نفس السوليسيون حد نيجاتيف دلتا نيجاتيف. دونك السين ديالها غيكون هو سين ا. هو الكوفيسيون مضروب في اكس كاري اللي هو بوزيتيف. الوغ كيل كو سوا اكس ابارتونون ا ار كامله اكس كاري بلس 2 اكس بلس 21 غتكون ستريكتومون بوزيتيف. الوغ دي دو اف ايكال ار بحال الاخرى اللي شفنا دي اف ديالها هو ار. دونك ادمي دي غتكون كونتينيو سور ار. علاش؟ حيت دي كونتينيو سور ار ou supérieur à 0 donc la racine supérieure à 0 déjà différent de 0 donc هو دي كونتينيو دونك كوسيون يكون كونتينيو حيت هادي عمرها تساوي 0. دونك بالنسبه للفونكسيون بريميتيف دونك اف لي اكس اش غتساوي؟ اش قلنا لا الديريفي دابا هنايا هاد اكس من جات دابا الديريفي ديال اكس كاري شحال هو 2 اكس. هنا عندي غير اكس والديريفي ديال 2 اكس هو 2. اذا خاصني واحد 2 هنايا اش غندير؟ اذا نقسم على 2 وفاش غنضرب في 2 هنا تولي عندي 2 اكس بلس 2. دونك هانت قسمت على 2 وضربت هنايا في 2 2 في اكس هي 2 اكس 2 فوا 1 هي 2 على راسين ديال اكس كاري بلس 2 اكس بلس 21. دونك شنو هي 2 اكس بلس 2 شنو علاقه هذه مع هذه؟ دونك اف لي اكس غتساوي هي 1 سور 2 فوا هاد 2 اكس بلس 2 غنعوضها بالديريفي ديال اكس كاري بلس 2 اكس بلس 21 سور راسين ديال اش ديال اكس كاري بلس 2 اكس بلس 21. متفقين؟
دونك اي بريم على راسين اي شناها بريميتيف ديالها هي 2 راسين اي دونك غران اف لي اكس شنو غتساوي ان دومي كونستونت مضروبه بريميتيف قلنا ديال اي بريم على راسين اي هي 2 راسين اي 2 راسين اي اللي هي اكس au carré بلس 2 اكس بلس 21 بلس واحد لا كونستونت 2 نسامبليفيو مع 2 بقات لنا اف لي اكس ايكال راسين ديال اش ديال اكس au carré بلس 2 اكس بلس 21 بلس كونستونت. إذا ندوزو لا فونكسيون الجاية. إذا بالنسبة لا فونكسيون الجاية إذا 13 إذا عندي اف لي اكس إيكال سينوس ديال اكس فوا كوس كوب دو اكس. إذا دي اف معروفة هي R, cos aussi défini sur R, produit donc défini sur R, donc continue sur R, donc admet des fonctions primitives sur R. إذا بالنسبة أول حاجة نبسطو شنو هي علاقة دابا الكوسينوس مع السينوس؟ شنو هي بريميتيف ديال السينوس مثلا؟ بريميتيف ديال السينوس هي موان كوسينوس. دونك اش دير دابا هاد السينوس حيدتها وبغيت نعوضها باش بالديريف ديال الكوسينوس. دابا الديريف ديال الكوسينوس هو موان سينوس. دونك شنو تولي عندنا هنايا؟ غتولي عندنا موان فوا موان سينوس دو اكس. متفقين؟ اول حاجه درتها ضربت هنا في موان وهنا في موان. علاش؟ حيت الديريف ديال الكوسينوس هو موان سينوس. هانتوما الكوسينوس كيكون هنا هنا موان سينوس. الديريف ديال الكوسينوس هي السينوس حيت كنمشي بحال هكا. متفقين؟ اذا ضربت في موان وضربت في موان هنايا. موان في موان هي بليس دونك ضربتها موان وموان وخلي داكشي كيف ما هو. دونك موان سينوس اكس موان سينوس اكس هي الديريفي ديال الكوسينوس اكس. دابا هاد موان سينوس اكس بريميتيف ديالو هي كوسينوس اكس. دونك واش غندير؟ اف لي اكس اش غتساوي هاد موان اللي برا غتبقى. واش غندير دابا هنايا؟ موان سينوس اكس غنعوضها بكوس اكس بريم. هاهي كوس بريم دو اكس. متفقين؟ حيد هذا ماشي مشكل. هاد موان اللي على برا هاهي بقات وهاد موان سين اكس. موان سين اكس هي الديريفي ديال كوسينوس اكس. هاهي دابا موان سين اكس الديريفي ديال كوسينوس اكس هو موان سين اكس فوا كوس على بويسونس 3 اكس. دونك واش عطاتنا هنا؟ اي بريم فوا اي على بويسونس ار. البريميتيف ديالها شحال هي؟ هي اي على بويسونس ار بلس 1 على ار بلس 1. دونك غران اف لي اكس اش غتساوي؟ هاد موان كونسونت بقات عندنا برا موان زان فوا شحال؟ كوسينوس ديال اش؟ 3 غنزيد على 1 هي 4 على 4 بلس كونستونت. هادشي اللي درت صافي. حيت اي بريم فوا اي اس ار هي اي اس ار زائد 1 زائد 1 هي 4 غنقسم عليها. هادي هي البريميتيف. بالنسبة ل f ل x إيكال سينوس كيوب دو اكس. هنايا ما كتبانش كاينه كوسينوس فوا سينوس مثلا. اذا عندي مشكل هنايا اش غندير؟ خاصني نفكك هاد السينوس على بويسون 3. دونك ندير اف ايكال ار ادمي دي فونكسيون بريميتيف سور ار. دونك اف لي اكس اش غندير لها؟ غندير لها هي سينوس دو اكس فوا سينوس او كاري دو اكس. وانا كنعرف ان السينوس او كاري دو اكس زائد كوس او كاري اكس او كاري دو اكس غتساوي 1. دونك سينوس او كاري دو اكس غتساوي هي 1 ناقص كوس او كاري اكس. غنحيد هادي ونعوضها باش بواحد ناقص كوس او كاري اكس. دونك اف لي اكس ايكال اقوى هنايا سينوس فوا 1 هي سينوس اكس موان سينوس دو اكس سينوس دو اكس فوا كوس او كاري اكس. دابا نشرت. متفقين؟ دونك بريميتيف ديال السينوس غنعطيها والبريميتيف ديالي غنعطيها. هادي دابا عندها علاقه السينوس اكس شنو علاقتها بكوس اكس. دونك اف لي اكس هنايا شنو غتساوي؟ السينوس اكس غتبقى عندي معروفه موان شنو هي الفونكسيون اللي غنديري فيها؟ تعطيني السينوس اكس. او شنو هي البريميتيف ديال السينوس اكس؟ البريميتيف ديال السينوس اكس هي موان كوس اكس. ها انتوما السينوس اكس هي هادي وهنايا موان كوس اكس. البريميتيف ديال السينوس هي موان كوسينوس اكس. دونك سينوس اكس باش غنعوضها بالديريفي ديال موان كوسينوس اكس. موان كوس اكس. علاش؟
بريم الديريفي ديال كوسينس اكس شنو هي الديريفي ديال كوس اكس هي موان سين اكس راه هي الديريفي ديال الديريفي ديال موان كوس اكس الديريفي موان كوس اكس هي سينس اكس كنمشيو في الديريفي بحال هكا الديريفي ديال موان حيت الديريفي ديال كوسينس هي موان سينيس مع موان هي السينيس ها هي هاد موان بقات على برا فوا كوس او كاري دو اكس دابا موان مع موان بقات عندنا اف لي اكس شنو غتساوي هي السينيس دو اكس بلس كوس دو اكس بريم او نديرها بحال هكا بريم فوا كوس او كاري دو اكس دابا نعطي البريميتيف مباشره اف لي اكس ايكال البريميتيف ديال السينيس البريميتيف ديال السينيس هي موان كوسينيس البريميتيف ديال السينيس هي موان كوسينيس دونك موان كوس اكس هنا عندك اي بريم فوا اي اس ار هي اي اس ار زائد واحد ار زائد واحد شنو عطينا ايضا بلس اي عندنا هي كوس اكس دونك تولي عندنا كوس دو غنزيد على واحد هي 3 دو اكس على 3 بلس كونستونت دونك هادي هي بريميتيف ديال سيت فونكسيون اذا ندوزو الفونكسيون جايه اذا 15 اذا عندي اف لي اكس ايكال هي سينوس 3 اكس بلس بي سور 4 بلس 1 sur 3 كوسينوس ديال 2 اكس موان بي سور 3 دونك هنايا عندي دي ديفيني سور ار لي ديفيني ار سينوس و كوسينوس ديفيني سور ار دونك اوتوماتيكمون دي اف ايكال ار دونك دابا غنجيو بريميتيف دابا نذكرو البريميتيف ديال سينوس ا اكس بلس بي ا ابارتيان ار ايطوال دونك بريميتيف ديال السينوس قلنا هي موان كوسينوس دونك عطينا شحال عطينا موان 1 سور ا كوس ديال ا اكس بلس بي وبالنسبه للبريميتيف ديال كوس ديال ا اكس بلس بي اش قلنا بريميتيف ديال كوسينوس هي السينوس دونك عطينا 1 سور ا 1 سور ا هادي السينوس ديال ا اكس بلس بي دونك اوتوماتيكمون نعطيهم هنايا غران اف لي اكس ايكال البريميتيف قلنا ديال السينوس ا اكس بلس بي هي واحد ناقص واحد على ا اذا ناقص واحد على ا اللي هي 3 كوس ا اكس بلس بي هي 3 اكس بلس بي على 4 بلس 1 سيغ 3 كونستونت فوا بريميتيف قلنا ديال كوسينوس ا اكس بلس بي ها هي واحد على ا اذا واحد على ا عندنا هي جوج واحد على جوج سينوس ديال اش ديال 2 اكس موان بي سيغ 3 بلس كونستونت ونحسب هاد 1 سيغ 3 فوا 1 سيغ 2 هي 1 سيغ 6 دونك اوتوماتيكمون غندير نجي نحسب هادي تولي عندنا هنايا 1 سيغ 6 سينوس ديال 2 اكس موان بي سيغ 3 يعني ندوزو الفونكسيون الاخرى اذا بالنسبه للفونكسيون الاخرى نوريكم التكنيك باش تخدموهم اذا عندنا راسين كوبيك ديال اش ديال اكس بلس 1 دو اف ديال الدومين دو ديفينيسيون ديال هادي اكس ان نومبر ريال تيل كو خاص تكون اكس بلس 1 سوبيريور او ايكال 0 دونك شاطينا اكس ابارتيان ار تيل كو اكس سوبيريور او ايكال موان 1 دونك دو اف شنو غتساوي هي موان 1 بلس لانفيني متفقين موان 1 بلس لانفيني هو الدومين دو ديفينيسيون دونك غتكون ادمي دي فونكسيون ريسيبروك دي فونكسيون admet des fonctions primitives sur l'intervalle moins l'infini moins 1 plus l'infini دابا نرجعوا الاف لي اكس الكتابه خاصني نبسطها خاصني نرجعها اكس على بويسونس اف على بويسونس ار ولا يو على بويسونس ار شنو غتساوي دابا هذه غتساوي هي اكس بلس 1 على بويسونس شحال 1 سور 3 دونك اف لي اكس شنو غتساوي اف لي اكس شنو علاقه اكس بلس 1 مع الواحد اللي مضروب على برا الديريفي ديالها حيت الديريفي ديال اكس بلس 1 هي واحد دونك اف لي يمكن نكتبها شكل اكس بلس 1 بريم مضروبه في اكس بلس 1 على بويسونس 1 سور 3 متفقين اذا شنو هي بريميتيف ديال اي بريم فوا يو على بويسونس ار غير هي يو على بويسونس دونك غران اف لي اكس دونك غران اف لي اكس شنو كتساوي غران اف لي اكس شنو كتساوي غران اف لي اكس هي يو على بويسونس ار على ار بلس على بويسونس ار بلس 1 على ار بلس 1 دونك عطينا هي اكس بلس 1 على بويسونس 1 سور 3 بلس 1 على 1 سور 3 بلس 1 بلس كونستونت ونحسب 1 سور 3 بلس 1 شنو كتساوي دونك غران اف لي اكس شنو كتساوي 1 sur 3 plus 1 3 fois 1 هي 3 plus 1 هي 4 دونك 4 sur 3 نفس الشيء نحسبوها هنايا هي x plus 1 على بويسون شحال 4
4 sur 3 أو نقدر نكتبها الشكل من الأحسن. ملي درت 1 sur 3 بلس 1 اش غندير؟ غندير لها هي x بلس 1 فوا x بلس 1 على بويسونس 1 sur 3. حنا ندير بويسون هي على بويسونس 1 حيت x بلس 1 على بويسونس 1 sur 3 بلس 1 فخيكسا حيت a à la puissance r fois a à la puissance r prime هي a à la puissance r plus r prime. دابا بقيت عندي هذه ورديت على هذا الشكل ها هي فوا. متفقين؟ دونك شنو هو الانفيرس ديال 4 sur 3؟ الانفيرس ديال 4 sur 3 هي 3 sur 4 فوا هاد x plus 1 à la puissance 1 هي x plus 1 فوا x plus 1 à la puissance 1 sur 3 بليس كونستونت. دونك هذه شنو غتساوي دابا؟ نرجعوها لشكل راسين كوبيك. دابا شنو تولي عندنا اف لي اكس شنو غتساوي؟ هي 3 sur 4 فوا اكس بلس 1 فوا شحال هذه هي؟ راسين كوبيك ديال اش؟ راسين كوبيك ديال اكس بلس 1. ها هي راسين كوبيك ديال اكس بلس 1 بلس كونستونت. متفقين؟ إذا المغزى العام أنكم خاصكم تعرفوا لي تكنيك. إذا اللي يعرف لي تكنيك راه غيجي هادشي بسيط. متفقين؟ إذا كنتمنى لكم التوفيق إلى فيديو قادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.